السلام عليكم مشاهديني. بعد ما رحنا المول الواحة وافترينا بيه، خذنا چرخلة بيه وافترينا وما خلينا محل ما فتنا له، ونقلب ونشوف على راحتنا لأنه محل مول جديد وما بي ناس فارغة، يعني ما بي ناس هواية، تقريبا فارغ. افترينا على راحتنا ونسأل ونقلب على راحتنا، وراها طلعنا المول المنصور. حاليا بعدنا بمول الواحة ودا نفتر ودا نقلب، وشفت شغلات، اكو شغلات كثيرة حلوة بيها وعجبتني، منها الجنط وهذا تراكسودات، هذا من هذا التراكسود كلش كلش، قماشه حلو ناعم وقديفته حلوة. منها هذه الفراشات كلش هم عجبتني ماركة. هاي بعد 19750. اي صورت. وهاي اكبر. من نفر، هاي نفرين؟ هاي اثنيناتهم نفرين، بس هاي اكبر. شوف هاي اكبر. إيه. قاعين اجمل. إيه. هاي نفس هاي. صلى عليك الله مغيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، يا خير مبعوث بخير رسالة للناس يا خير. وهنا وصلنا المول المنصور وتفاجأنا بعدد الناس الكثيرة بيه. أول مرة أفوت المول والقي هيجي عدد ناس كثيرة وتقول شورجة مو مول، فخذنا لنا هم فرة بيه وراح نطلع. طبعا اكو مول راح ينفتح جديد بصف مول المنصور، اسمه مول خليفة، كلش كلش حجمه اعتبار حجم المنصور، مول المنصور بالنسبة ربع حجمه، كلش مول كبير راح ينفتح بعد دي يبنون بيه. هذا اسمه جواب. طلعنا من المول ورحنا للكوخ اللي هو بالمنصور. دا نروح اشتري ترانشوزات من هناك لان اسعارها نوعيتها زينة واسعارها مناسبة. بالمول تطلع الترانشوز ب40، هنا الترانشوز ب20، 22 الواحد اشتريناه. اشتريت الي واللولو اثنيناتهن سوى سعرهن 44,000، بس كلش مريحة وكلش حلوة. فيديو. صورة. لا، مش يمكن راح، لا، مو. وراها تمشينا ولقينا هوسة يم مطعم. سألنا قالوا هاي لازمين سر على المطعم، لازم تسجلون أساميكم وتحجزون حتى يوصلكم السرة لأنه المطعم مقبط وميز ميز من يفرغ يفوتون مكانهم ناس. فأني صار عندي فضول قلت لازم أفوت صراحة. فهم لزمنا سرة وسجلنا اسمنا وظلينا شوية واقفين وآخرا فتنا، آخر شي فتنا. وأخيرا فتنا المطعم وطلبنا الحمد لله، ونزلت الطلبية على مراحل. وهذا أول صحن هو الحمص باللحمة نزل، والفتة وراها نزلت. بعد ما تحملنا من الجوع ظلينا ناكل بيها لما نزلت بقية الطلبية. هم نزلنا طلبنا لنا بيتزا. وقيصر قال أريد أذوق الفلافل مالتهم. فالحمد لله كانت الفتة والبيتزا كلش كلش طيبة. يلا. ربيع عدال. ماذا؟ كاتشب. شنو هذا؟ قول بسم الله يلا. سموا بسم الله. يلا كل يوم لا بسرعة. يلا. بعد ما أكلنا الحمد لله والشكر، رجعنا للمول من ورا حمزة. حمزة أفندي يريد يلعب بال VR، قال خلنا أشوف فوق إذا أكو VR، أريد ألعب VR. صعدنا المول وما لقينا VR، فاقترحت عليه يلعب هاي السيارات تصادم. ايش قد سؤال؟ يمكن هاي عطلانة. ضربة. عوفة. اضرب بنزين بنزين. بنزين. واشتريت اللولو هم هاي الكاوية الستريتر، من مول الواحة، سعرها ب40,000. مثل ما تشوفون احنا فحصناها هناك يم المحل، وهذه هذه نراويكم اياها. كاوية هم تنفع للكرياتين، وبيها 2 سيرومات، علبتين سيروم ما شعر. ماكو حاجة بعد قفلي فور كرياتين. وهاي أخذناكم جولة ويانا من طلعنا لحد ما رجعنا، ما ضمينا عليكم أي شي. يا ريت تدعمونا like share subscribe، وأكيد ما راح تسووها. فأقولكم مع السلامة، في أمان الله، bye bye.